أين بقية الله أين بقية الله أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال لا بعد أن شرعت عليهم الزهود في درجات هذه الدنيا دنيا وزخرفها وذبرجها فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العلي والثناء الجلي وأهبت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذرية إليك والوسيلة إلى رضوانك فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها وبعض حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الحلقة برحمتك وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه رداء ووزيرا وبعض أولدته من غير أب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس وكل شرعت له شريعة ونهجت له من حاجة وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وحجة على عبادك ولئلا يذول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا
فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله فكان كمن تجبته سيدا من خلقت وصفوة من استفيت وأفضل من اجتبيت وأكرم من اتمت قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك وأوتعته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراك وعرجت بروحه إلى سمائك وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك ثم نثرته بالرعب وحفظته بجبرائيل وميكائيل والمسومين من ملائكتك ووعدته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن بوأته مبوع صدق من أهله وجعلت له ولهم أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه أقام ولي علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا إذ قال هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامه من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم والي من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره واخذل من خذله
وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره. وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى. وأحله محل هارون من موسى. فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. وزوجه ابنته سيدة النساء العالمين، وأحل له من مسجده ما أحل له، وسد الأبواب إلا بابا، ثم أودعه علمه وحكمته. فقال أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة والحكمة فليأتيها من بابها. ثم قال أنت أخي ووسي ووارثي، لحمك من لحمي ودمك من دمي وسلمك سلمي وحربك حربي، والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي. وأنت غدا على الحوض خليفتي، وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي، وشيتك على منابر من نور مبيض، وجوههم حولي في الجنة، وهم جيراني ولولا أنت يا علي، لولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي. وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى، وحبل الله المتين وصراطه المستقيم. لا يسبق بقرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منكبته، من مناكبه يحذو حذو الرسول صلى الله عليهما وآلهما، ويقاتل على التاويل ولا تأخذوه في الله لومته لائم. قد وتر فيه سناديد العرب، وقتل أبطالهم وناوش ذبانهم، فأودع قلوبهم أحقادا بدريا وخيبرية وحنينيا وغيرهن، فعذبت على عداوته وعكبت على منابذته، حتى قتل الناكثين والقاسطين والماركين. ولما كذا نهبه وقتله أشقى الآخرين،
يتبع أشكى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين والأمة مسرة على مكته مجتمعة على كتية رحمه وإكساء ولده إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيهم فقتل من قتل وسبي من سبي وأقسي من أقسي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأتائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادبون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويزج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن أين الحسين أين الحسن أين الحسين أين أبناء الحسين صالحون بعد الصالح وصادقون بعد الصادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الطالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الظاهرة أين علام الدين وقواعد العلم أين بقية الله أين بقية الله أين بقية الله التي لا تخلو من العترة الحادية أين المعد لقتل دابر الظلمة أين المنتظر لإقامة الأمن والعواج
أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لعيادة الملة والشريعة أين المؤمل لأحياء الكتاب وحدوده أين محيي معالم الدين وأهله أين كاسم شوكة المعتدين أين هادم بنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والعصيان أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان أين حاسد فنو الغي والشقاق أين تامس أثار الزيغ والأهواء أين كاتع حبائل الكذب والافتراء أين مبيد العتاة والمردى أين مستعسل أهل الإناد والتذليل والإلحاد أين معز الأولياء ومذل الأعداء أين معز الأولياء ومذل الأعداء أين جامع الكلمة على التقوى أين باب الله الذي منه يؤتى أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء أين السبب المتصل بين الأرض والسماء أين صالح يوم الفتح وناشر راية الهدى أين مؤلف شمل السلاح والرضا أين الطالب بذهول الأنبياء وأبناء الأنبياء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين المنصور على من اعتدى عليه وافترى أين المضطر الذي يجاب إذا دعا أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى بأبي أنت وأمي بأبي أنت وأمي ونفسي لك الوقاء والحمى يا ابن سادة المقربين يا ابن النجماء الأكرمين
يا ابن الهداة المهدين يا ابن الخيرة المهذبين يا ابن الغطارفة الأنجبين يا ابن الأتائب المطهرين يا ابن الخضارمة المنتجبين يا ابن القماقمة الأكرمين يا ابن البدور المنيرة يا ابن السرج المضيئة يا ابن الشهب الثاقبة يا ابن الأنجم الظاهرة يا ابن السبل الواضحة يا ابن الأعلام اللائحة يا ابن العلوم الكاملة يا ابن السنن المشهورة يا ابن المعالم المعثورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبع العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله العلي الحكيم يا ابن الآيات والبينات يا ابن الدلائل الظاهرات يا ابن البراهين الواضحات الباهرات يا ابن الحجج البالغات يا ابن النعم السابغات يا ابن طه والمحكمات يا ابن ياسين والذاريات يا ابن الطور والعاديات يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى دنوا واقترابا من العلي العالى ليت شعري أين استقرت بك النوى بل أي ورد تكلك أو ثرى برضوى أو غيرها أمضي توى عزيز علي أن أرى الخلق ولا ترى ولا أسمع لك حسيسا ولا نجوى عزيز علي أن تهيت بك دوني البلوى ولا ينالك مني زجيج ولا شكوى بنفسي أنت من مغيب لم يخلو منا بنفسي أنت من ناذه ما نذى عنا بنفسي أنت من أمنية شائك يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكر فحنا بنفسي أنت من أكيد عذ لا يصامى بنفسي أنت من عثيل مجد لا يجارى بنفسي أنت من تلاد نعم لا تضام
بنفسي أنت من تصريف شرف لا يصاب. إلى متى أهار فيك يا مولاي وإلى متى وعي خطاب أسف فيك وعي نجوى عزيز علي أن أجاب دونك وأناغ عزيز علي أن أبكيك ويخذلك الورى عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى. هل من معين فأطيل ماءه العبيل والبقى هل من جزو فأساعد جزاه إذا خلا هل قضيت عين فسعدتها عيني على القضاء هل إليك يا ابن أحمد السبيل فتلقى هل يتصل يومنا منك بعدة فنحظى متى نرد مناهلك الروية فنروى متى ننتقي من عذب مائك فقد طال السدى متى نغاديك ونراوحك فنقر عينا متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النصر ترى أترانا نهف بك وأنت تعم الملا وقد ملأت الأرض عدلا وأذقت أعداءك هوانا وعقابا وعبرت الأتاة وجاهدت الحق وقطعت دابر المتكبرين واجتثثت أصول الظالمين ونحن نقول الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى وإليك استعذيف عندك العدوى وأنت رب الآخرة والدنيا فاغث يا غياث المستغيثين فاغث يا غياث المستغيثين عبيدك المبتلى وأره سيده يا شديد القوى وأذل عنه به الأسى والجواب وبرد غليله يا من على العرش استوى ومن إليه الرجعى والمنتهى. اللهم ونحن عبيدك التائقون إلى وليك المذكر بك ونبيك خلقته لنا إثمة وملاذا وأقمته لنا كواما ومعاذا وجعلته للمؤمنين منا إماما
فبلغه منا تحية وسلاما وزدنا بذلك يا رب إكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك. اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته صديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيت من آبائه البررة وعليه أفضل وأكمل وأتم وأدوم وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفادا لأمدها. اللهم وأكم به الحق وأدهذ به الباطل وعدل به أولياك وأذلل به أعداءك وسل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه واجعلنا ممن يأخذ بحجزتهم ويمكث في ظلهم وعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامنن علينا برضاه وهب لنا رافته ورحمته ودعاه وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلواتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعانا به مستجابا واجعل أرزاقنا به مبسوطا وحمومنا به مكفيا وحوائجنا به مقضيا واقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك
وانظر إلينا نظرة رحيما نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصرفها عنا بجودك واسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكاسه وبيده ريا رويا هنيئا سائلا لاذ ما بعده يا أرحم الراحمين.